السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة لمسات. اليوم حبيت نشارك معكم فكرة للعشاء ما تشدلكش اليد بالخف وبنينة ويحبوها كاع الدراري. حنديرو مربعات تاع دجاج بالجبن. واش نسحقوا في هذه الوصفة؟ نسحقوا نصف صدر دجاج قطعته هكذا صغير، ومع حبه بصل هذه اللي تجي خضراء هذه الطويلة. الا ما كانش متوفر عندك ديري بصل normal، ديري نص حبه. في التوابل نسحق شوية فلفل احمر، شوية راس الحانوت، تابل الدجاج، فلفل اسود وملح وثوم بودره. نحكم الروبو تاعي نرحي الدجاج مع ذيك البصله، نرحيهم bien ونزيد فوقهم هذوك التوابل وشوية كزبر ثاني، نعاود نرحيهم مع بعض. voilà هنايا نجي باش نصنع المربعات تاوعي. نحكم هذا ال sachet اللي تاع الديول، ولا الا ما كانش عندك تقدري ديري اي كيس يعني بلاستيكي غذائي، يكون غذائي هذوك الشفاف وكاع. نديرو فوقها، نبسطو الدجاج تاعنا، نحطو فوقه فروماج هذا تاع les sandwichs، نقعدو نبلعوها هكا ونعاونو باش ما تلصقناش في اليد، نشمخو يدينا بالماء. voilà نبلعها هكذا ونجي نصنع الاخرين. يعني انا نص صدر دجاج دار لي 4 حبات. هنا نديرهم في الثلاجة ولا ال congélateur 15 دقيقة، ومن بعد نجي نقليهم في زيت يكون سخون. نبدا نقلي فيهم، نقص النار bien sûr باش يطيب من الداخل. voilà كي يتحمروا من تحت نقلبهم. voilà كيما راكم تلاحظوا هما الحبات تاعنا يجوا خفاف وبنان هايلين، وثاني ما يشدوش اليد. ها هما الوصفة تاعنا بعد ما طيبتها. انا رافقتها بفريت، تقدري ترافقيها purée ولا باي حاجة واش يحبوا ولادك bien sûr. ان شاء الله الوصفة تاع اليوم تعجبكم. الى عجبتكم خلوا لي j'aime و commentaire، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.